السلام عليكم. في هذا ليكزومبل هذا غنحاولوا ان شاء الله نتعرفوا على لي كازا كوشي. بغيت اون فوا نكليكي سوا نكوشي شي كازا كوشي. الا كليكيت باغ اكزومبل كان جافا ديكوشي وكليكيت عليه غيقول لي جافا تشيك بوكس تشيكد. الا كان هو ديكوشي وانا كليكيت كوشيتو شنو غيدير لي؟ غيدير لي جافا تشيك بوكس تشيكد. ولا كان هو كوشي وانا كليكيت عليه على اساس عندي كوشي غيقول لي جافا تشيك بوكس انشيكد. دونك نفس الحاجه غنطبق على سي بلس بلس. بمعنى دونك الهدف هو كيفاش انني نديفيني دي ليستنا او نيفو ديال لي كازا كوشي. يعني اون فوا توقع شي موديفيكاسيون في شي كازا كوشي كيفاش نريكوبيري ليطا ديالو، نعرف واش راه كوشي ولا راه تشيكد ولا انشيكد. دونك الا كان كوشي غنافيشي في هاد لابيل ليطا ديالو، الا كان ديكوشي الا كنت ديكوشيتو غنافيشي في هاد لابيل ديكوتا. دونك كيفاش انني او نيفو ديال لي تشيك بوكس ناجوتي دي ليستنا يكون على ليكوت. اول حاجه هنايا ما كتكونش او نيفو ديال لي تشيك بوكس، ما كنخدموش باكسيون ليستنا، كنخدمو بايتم ليستنا، حيت تشيك بوكس ولا حتى نفس الحاجه كطابق على لي راديو بوطون. يعني كنخدموش باكسيون ليستنا، كنخدمو بايتم ليستنا. غنحاولوا بعدا نصوبوا هاد الانترفاس هادي، نصوبوا هاد الانترفاس ونشوفوا كيفاش اكتيفيو دي زيكوتور او نيفو ديال لي تشيك بوكس، يعني باش نديتيكتي لي شونجمون ديتا ديال هاد لي كازا كوشي. نحاولوا نخرجوا بعدا الانترفاس ديالنا. دونك هنا غنديرو كونستركتور، نديرو جي فريم هكا اف ايغال نيو جي فريم، كريو فينيتر ديالنا، نعطيوها شي تيتر ديالها. غنحاولوا نكرييو نحدو بعدا لا فيزيبيليتي ديال الفينيتر ديالنا f.set فيزيبل ترو باش تولي فيزيبل. غنديرو هنا f.set سايز ونعطيوها لا طاي ديالها باغ اكزومبل 500 اي غنحاولو انديكيو ان لي اوت نول باش نقدر نديبلاسي لي زيليمون باستعمال لي كوردوني. اي غنكريو جي لابيل ال ايغال نيو جي لابيل. نحدو لا بوزيسيون ديال لابيل ديالنا، لابيل بوان سيت باوند نعطيوها لا بوزيسيون ديالها. لابيل بوان سيت باوند سميتها ال بوان سيت باوند نعطيوها لا بوزيسيون ديالها. باغ اكزومبل نقدرو نعطيوها 50 la largeur par exemple 100 et la hauteur par exemple 30. غنحاولوا المرحله الاولى هي لابيل اجوتيوها في الفونيتر ديالنا f.add l et عندي جوست تيست لهاد ليكزامبل هذا. نديرو نيو هكا ونعيطو الكونستركتور ديالنا، نديرو اكزيكيوشن. دونك غنحاول لابيل نحط هنا شي اتيكيت. دونك هنايا نسميها جي تشيك هكا بوكس اكزيكوتي. دونك كما كنشوفو انه لابيل جاتنا في هاد البلاصه هادي. الا رجعت ليكزامبل اللي عندي لابيل ما جاياش. الا انتبهنا هاد لي كوردوني هادو ديال البلاصه منين كتبدا جافا
إلا انتبهنا أن هاد لابيل راها ماشي لا بوزيسيون ديالها ماشي هي لا بوزيسيون ديال هادي اللي عندنا هنا. كاينه واحد الطريقه واحده اخرى باش نقدو نبوزيسيونيو شي كومبوزون. فملي كنكونو كنستخدمو لياوت سيت لياوت نيول، كاينه طريقه واحده اخرى باش كنبوزيسيونيو شي كومبوزون. هاد الطريقه هادي نقد نقولولو ماشي L.set bond، نقد نقولولو L.set هوريزونتال، نحدو لالينيومون ديالو. وهنا كنقولولو لالينيومون ديالو هوريزونتال نحدوها كيفاش بغينا، نقولولو جي لابيل بوين. دونك هنا لالينيومون ديال هاد الكومبوزون كيفاش يكون هو اليني هوريزونتالمون. بنفس الطريقه نقدروا نديرو لالينيومون ديالو فيرتيكال. دونك هنا قلنا له L.set هوريزونتال الينيومون ونعطيوه جي لابيل بوين. نقدروا نديرو له باغ اكزومبل سنتر ولا ليفت ولا رايت ولا شنو بغينا. دونك ملي ما كنكونوش كنخدمو لي لياوت ممكن اننا نمشيو نحدو لا بوزيسيون ديالهم هوريزونتال باستعمال ست هوريزونتال الينيوم. بهاد الطريقه هادي غنحاولوا دابا حنا ما حددناش لا بوزيسيون ديالو، غنشوفوا ليفي ديال هاد الالينيومون هوريزونتال وغندوزو نحدو غير جوست لا طاي ديالو ست بوند. نجربو بدون تحديد لا طاي نشوفوا شنو هي الريزولطا. ها هي لابيل ما بانش لان سيت بوند فيها جوج حاجات، فيها لومبلاسمون ديالو ولا طاي ديالو. حنا حددنا لومبلاسمون ديالو مي ما حددناش لا طاي ديالو، حددنا لومبلاسمون ديالو مي ما حددناش لا طاي. غنحاولوا نديرو ال بوين سيت سايز ونعطيوه شي طاي معينه، نعطيوه باغ اكزومبل هنا في هاد المرحله هادي لا طاي ديالو خاصها تكون على قد العرض ديال الفونيتر ديالنا. علاش؟ بحال اللي هو كياخد لين كامل، كياخد ضغوات كامله. دونك بحال دابا العرض ديال الفونيتر ديالنا هي 500 ولا هوتور باغ اكزومبل نقدروا نعطيوه اللي بغينا. دونك هو اليني، هو غيجي في السونتر مي لا طاي ديالو غيكون هو على قد العرض ديال الفونيتر ديالنا. نحاولوا الاكزيكوتور. كما كتشوفوا جانا في السونتر، هذا راه الميليو ديال الفونيتر ديالنا، هذا راه الميليو ديال الفونيتر ديالنا. دونك نجربوا هنايا جي لابيل بوين ليفت، شوفوا شنو عطينا. ها هي كونترول اس اكزيكوتور. دونك جانا في الليفت بنفس الطريقه لا جربنا رايت غيجينا في الرايت. دونك هنا سنتر. دونك حنا حددنا لومبلاسمون ديال هاد الكومبوزون باستعمال هاد البروبريتي هوريزونتال الينيومون ولا طاي. دونك لا طاي خصو يجي لابد نعطيو لا طاي العرض ديال لا فونيتر. ملي كنخدمو هوريزونتال خصو ياخد العرض ديال لا فونيتر ديالو. اي ابخي موراها دابا غنحاولو نكرييو لي كازا كوشي ديالنا. غنكرييو كازا كوشي الاول جي تشيك بوكس، لا جي تشيك بوكس نسميه سي بي 1 ايغال نيو جي تشيك بوكس. نكرييو هكا. دونك هاد تشيك بوكس خصنا نعطيوه لا فالور ديالو ك ايتيكيت ونحدو لا بوزيسيون ديالو سي بي 1 بوين سيت بوند ونعطيوه لا بوزيسيون ديالو par exemple 150 y 100. donc العرض ديالو par exemple 50 et la hauteur ديالو par exemple 50. غنكريو لا دوزيام كومبو بوكس، نحاول ندير كوبي كولي باردون تشيك بوكس. نكريو لا دوزيام سي بي 2 وهنا غنقولو سي بي 2 بوين سيت بوند ونعطيوه لا بوزيسيون ديالو. دونك هنا نديرو 150 نخليو نفس الحاجه نشونجيو جوست او نيفو ديال y ونحاول ناجوتي هاد لي دو كومبوزون اد سي بي 1 بوين فيرغول اد سي بي 2. دونك اف خصنا اجوتيوهم للفنتر ديالنا اف بوين اد سي بي 2. اكزيكوتيو شوفوا هاد لي كومبوزون ديالنا. دونك هما جاوني لي كازا كوشي. ثاني غنديرولو
جافا. دونك هنا عندي جافا هكا، اي غنشوفو عندنا لابيل جوج ديال لي تشيك بوكس. دونك حنايا باغيين اشاك فوا تشيك بوكس تشونجي ليطا ديالها. بغيت ليطا ديال ديال بحال دابا اون فوا لا شونجيت ليطا ديال سي بلس بلس كوشيتو ولا دو كوشيتو اوتوماتيكمون لا فالور ديالو ليطا ديالو غتبان لي في هاد اللابيل هذا. وهنا ما كنخدموش باكسيون ليستنا، كنخدمو بايتم ليستنا، كنخدمو بايتم ليستنا. بمعنى نقد نديرو سي بي ان بوان اد ايتم ليستنا، نديرو هكا. وهنا خصني نقولو نيو ايتم ليستنا، هادي انترفاس. دونك ها هي اي حاجه كومبوزون كي شونجي ليطا ملي كنكليكي عليه راني كنخدمو بايتم ليستنا. هو باغمي هاد لي كومبوزون كاين لي تشيك بوكس. غنحاول ندير هنايا غير جوست جي اوبسيون بين بوان شو هكا شو دايلوغ. دونك هنايا نقولو غير جوست افيشي ميساج دايلوغ. هنا كنعطيوه لا فينيتر ديالنا هي اف ميساج. نكتبو الميساج دابا حنا دايرينه في الكادر ديال تجربه. صالي تيتر ديالو نديرولو تيست. هنا الميساج تيب تيكون اوبسيونيل، ميم نقدرو نزولو حتى التيتر. دونك ممكن نخدموها بجوج ديال لي بارامتر. نيكزيكوتي نكليكي على سي بلس بلس، ها هو عطاني بوط ديالو. دونك اون فوا تشونجي ليطا ديالو شنو كيدير؟ اون فوا نشونجي ليطا ديالو شنو كيدير؟ يعطيني هاد بواط داليرت. غنحاولو اوليو باش انه نافيشي بواط ديك الميساج داليرت، بغيت نافيشي هكا سيسو. عندي سيسو وهنا عندي او. هاد او لوبجي هذا اللي هو لا كازا كوشي في هاد الحاله هادي اللي كنكليكي عليه. الا مشيت كليكيت على سي بي ان غيكون او هو لا كازا كوشي. غنحاول نافيشي جوست واحد الفالور اللي هي او بوان جيت ستيت تشانج. نافيشيو لا فالور ديالها، نافيشيوها في الكونسول ونشوفو شنو غتعطينا. اكزيكوتي. دونك هنا كوشيتو عطاتني واحد، ديكوشيتو عطاتني جوج، كوشيتو عطاتني واحد، ديكوشيتو عطاتني جوج. يعني شنو كيكون؟ هانت انا نكوشي واحد، ها هو ديكوشي جوج. دونك يعني هاد تشيك بوكس، هاد get state change، يعني كل ايطا عندها فالور، وحنايا كنعرفو ليطا ديالو سولون هاد لا فالور ديال هاد ستيت شونج. الا كانت واحد كنعرفو راه كوشي، ولا كانت جوج كنعرفو ديكوشي. دونك هنايا غنحاولو نبنيو على هاد الكومبوزون هذا. غنديرولو عندي اون شين كاركتير سترينغ. بحال دابا هذا هو لو تكست اللي غنبين في لا زون دو تكست ديالي، نسميه ميساج ولا ايطا، نسميه ايطا ايطا ايكال. هنا نقدروا نديرو تيست بهاد الطريقه هادي. الا كان او بوان جيت ستيت تشانج الا كان كيساوي واحد، هاد الحاله هادي اش كتعني؟ كتعني انه كوشي. دوك على لا فالور ديال ايطا غنديرها هي تشيكد. لا فالور ديال ايطا غنديرها هي تشيكد. دونك هنا نكتب else. صافو دير الا كانت لا فالور ديال هادي ما كتساويش واحد، بمعنى كتساوي جوج، لا فالور ديال ايطا غتكون unchecked. دونك اذا هنا ايطا، دونك لا فالور ديال ايطا غتكون الا كانت get state change كتساوي واحد، لا فالور ديال ايطا غتكون هي تشيكد.
الا كانت لا فالور ديال get state change ما كتساويش واحد، لا فالور ديال ايطا غتكون هي unchecked. دونك حنا الهدف ديالنا انه نافيشيو في هذا اللابيل هذا ديالنا ليطا، نقول له l.set text، لا فالور اللي نعطيوه هو C++ ياش check box check c k box. هنايا نديرو دو بوان وندير حداه جوست ايطا، حداه ايطا اكزيكوتي. نحاولو نكزيكوتيو ونشوفو شنو عطينا. دونك نكوشي نخلي سي بلس بلس كيما شتيو ديما كيبقى في السونتر، ها هو سي بلس بلس ايطا انشيكد، كليكي تشيكد ندير سيليكسيوني انشيكد. دونك نقدو بنفس الطريقة نبروغراميو جافا لحد الآن مازال ما بروغراميناها. دونك ديما ملي تيكونو شي وحدين ياش كيشونجيو ليطا ما كنبروغراميوهمش باكسيون ليستنا، كنبروغراميوهم بايتم ليستنا. غندوزو لسي بي 2 نخديو نفس الخطوات، سي بي 2 بوان سي بي 2 بوان اد اكسيون ليستنا ولا ايتم ليستنا، سي بي 2 بوان اد ايتم ليستنا، وهنا غنديرو نيو ايتم ليستنا. دونك هادي لا ميثود اللي عيطلها. دونك ما نساوش راه هو غيكون لان هو لوبجي اللي كاين عليه لايتم اللي تجينيرات او نيفو ديالو ليفيرمون، ليليمون اللي ديكلونشات او نيفو ديالو ليفيرمون، واللي هو في هاد الحاله هو هي السي بي 2، لان هاد الميثود هادي ما اسوسي يلاه لهاد لون كومبوزون اللي هو السي بي 2. دوك راه نديرو نقدو نديرو كاريمون بنفس الطريقه، كوبي نفس الحاجه، كونترول سي كونترول في. دونك تشيكد انشيكد بقينا نديرو هنا غير جافا، ونفس الحاجه نديرو جافا تشيك بوكس ونديرو له ليطا ديالو. نمشي نيكزيكوتي جافا تشيك بوكس تشيكد، جافا تشيك بوكس انشيكد، سي بلس بلس تشيك بوكس تشيكد، سي بلس بلس تشيك بوكس انشيكد. دونك هكا تيكونوا خدامين. هكا كنبنيو على لي كليك او نيفو ديال لي تشيك بوكس، كنبروغراميو ايتم ليستنا ماشي اكسيون ليستنا. كنتمنى هاد ليكسبليكاسيون تكون واضحه. بيان سور اللي عنده اي اقتراح ولا اي اسئله يقدر يطرحها لنا في الكومونتير، والسلام عليكم.